ايوه بس انا برضو مش فاهم ايه اللي يخليه يبيع شقق بالخساره. والله ما اعرف. اهو جه اهو، ممكن تقدر تفهم منه كل حاجه. ايه ده؟ الف سلام عليك، ايه اللي حصل؟ مفيش حاجه. طارق اللي عمل فيك كده؟ لا. امال مين اللي عمل فيك كده؟ ايه اللي معورك؟ يوه، وانا ماشي خبطت في عمود، ما تزهقنيش بقى. يا بابا عايز اطمن عليك. اطمن. يلا اتفضل روح في شغلك. تأمرني بحاجة يا جلال بيه؟ لا شكرا، اتفضلي انت. هو حضرتك اتخانقت مع طارق ومش عايز تقول علشان حازم ما يتهورش؟ صح؟ مش هو اللي عمل كده. سيبيني لوحدي يا غادة. طب اجيب لحضرتك القهوة بتاعتك؟ اكيد. ماشي يا صدفة، هدفعك تمن اللي انت عملتيه غالي.